السلام عليكم. مرحبا بالجميع، بالخصوص التلاميذ ديال الثالثه اعدادي مسلك دولي. soyez les bienvenus في هاد لا فيديو ان شاء الله اللي غادي نبداو فيها l'explication de la leçon de le sang et l'appareil circulatoire، الدم والدوره الدمويه. دونك بالنسبه لهاد لا لوسون ان شاء الله l'explication توجور حنا كنعتمدوا على لي زيكزيرسيس، وغادي نقسموا لا لوسون 3 بارتي، بارتي 1 بارتي 2 بارتي 3. داكور، كل بارتي غنفهموا فيها ونخدموا فيها لي زيكزيرسيس، وان شاء الله سي vous avez des questions ما فهمتوش خليهم في لي كومونتير ونجاوب لكم عليهم. داكور، مي هاد لي فوا اللي تندير معكم il faut essayer de partager la vidéo وما تنساوش تحطوا لنا لي لايك، باسكو هذا لو كونتوني الهادف ما كيوصلش بزاف ديال لي بيرسون. خصكم تحطوا لنا لي لايك، وهذا غادي نحطوا واحد لو نومبر، واحد لو شيفر اللي هو 500 لايك ان شاء الله في هاد لا بارتي. ان شاء الله بالنسبه لهاد لا لوسون كامله نلقى فيها 500 لايك باش ان شاء الله تو لي زوتر بيرسون لي زيليف اللي ما يفهموش هاد لوسون طلع لهم هاد لا لوسون باش يفهموها. داكور، هادي اونتر بارونتيز، وما تنساوش تابونا لاشين اس في تي بيك، وإلا عندك شي كيسيون كيما قلت خليها في لي كومونتير ونجاوبك ان شاء الله باذن الله. دونك on commence l'explication de la première partie. Donc, introduction. Le sang s'approvisionne aux nutriments au niveau de l'intestin grêle. شفنا au niveau de l'intestin grêle بأن le sang تيجي ياخذ les nutriments. Les nutriments هما le produit final de la digestion par le phénomène de l'absorption intestinale. Donc هاد le sang كيجي لتما و absorber quoi les nutriments باش يديهم les cellules. Et le sang مرة أخرى اش كيدير عاوتاني elle s'approvisionne, elle absorbe l'oxygène au niveau des alvéoles pulmonaires. Donc الدرس الاول والدرس الثاني اش كيدير le sang تيجيب le nutriment من l'intestin grêle و تيجيب l'oxygène من les poumons. D'accord, puis elle transporte هاد les deux composantes qui donnent l'ensemble des organes en passant par un réseau de vaisseaux sanguins qui, avec le cœur, forme l'appareil circulatoire. الجهاز الدوراني هو ماذا؟ انطلاقا من الانترودكسيون هو لو كور بلس لي فيسو سونغان. لو كور زائد العروق الدمويه تيشكلوا لنا الجهاز الدوراني. دونك لو سون اش كيدير؟ ملي تيجيب هاد لو نوتريمون مع الاكسجين هنا تيدوز لو كور، ولو كور هو اللي تيديستريبيي لنا هاد لي نوتريمون مع الاكسجين لي زورغان اللي عندنا في لو كور. دونك باش كيديستريبيون لو سون تيدوز في لي فيسو سونغان. هذه هي الخلاصه ولا البدايه ديال هاد لا لوسون، غير تفهم بعدا لانترودكسيون باش يجيك الدرس كله سهل ان شاء الله باذن الله. دونك لي كيسيون لا نجاوبوا عليهم في هاد لا لوسون. لا بروميير كيسيون اون فا فوار كيل سون لي كونستيتيون دو سون، مكونات الدم، اي كومون لي ميتر اون ايفيدونس، وكيفاش كنكشفوا عليهم. تري بيان، دي زيكسبيريونس. بوي لا دوزيام كيسيون كومون لو سون ترونسبورت تيل les gaz respiratoires et le nutriment. نشوفوا كيفاش كيدير هاد لو سون ترونسبورتاج، كيفاش كينقل هاد لي نوتريمون من الانتستين غريل اي لو O2 من لو بومون تيديهم لو كور و لي زورغان. داكور، تري بيان. بوي كومون اورغانيزي لاباري سيركولاتوار، كيفاش هي الجهاز الدوري ديالنا لي كونستيتيون دو لاباري سيركولاتوار كيفاش كتواجد في لو كور. بوي le dernier question: quel est le mécanisme assure-t-elle la propulsion d'effet de sang de les vaisseaux sanguins? كيفاش le sang كيمشي في les vaisseaux sanguins. D'accord, donc هاد les questions ce sont des questions اللي هما très importantes باش تفهموا ان شاء الله. toujours اش كنقولوا حنا في la chaîne SVT il faut réaliser des exercices. très bien. donc اول حاجه نشوفوها هما les constituants de sang et son rôle. D'accord, les constituants de sol et son rôle. غنبداو في هاد لا فيديو. بروميير فيديو غنشوفوا غير لي كونستيتيون دو سول. لا دوزيام فيديو غنشوفوا لو رول دو سول. لا تروازيام فيديو غنشوفوا شكون هو لاباراي سيركولاتوار تو سامبلومون. دونك في هاد لا بروميير غران تي 1 دونك غنشوفوا لا كومبوزيسيون دو سول، مناش كيتكون لو سول. دونك باش نعرفوا لا كومبوزيسيون دو سول، lorsque il sort le sang lorsqu'il sort du vaisseau sanguin, le sang se coagule.
دونك ملي كيخرج لو سون من لي فيسو سونغان يتخطر ملي كتجرح مثلا تيخرج الدم وكيبقى صافي تيولي يابس يتخطر. Pour l'observer, il faut empêcher cette coagulation. باش حنا نلاحظوا خصنا نحيدوا هاد لا coagulation. Ou lui ajoutons un anticoagulant comme l'oxalate d'ammonium. حنا دابا باش نشوفوا المكونات ديال لو سون tout simplement غناخذوا une quantité de sang غنزيدوا ليها l'oxalate d'ammonium اللي كيتسمى anticoagulant مضاد للكواغولاسيون باش لو سون نومبيشيو ما توقعش لا كواغولاسيون باش نديروا باش نشوفوا لو كومبوزيسيون ديالو. داكور تجربه سهله. دونك وكنحصلوا على هاد لو توب لي كونتيان اللي درنا ليه خدينا une quantité de sang, d'accord, quantité de sang وزدنا ليه l'oxalate d'ammonium pour on laisse هاد لو توب se sédimenter ولا se reposer ولا se décompter كنخليوه كوا يترسب على واحد كيلك اور وملي كيترسب كنلاحظوا اشنو كنلاحظوا في لو سون ها هما المكونات ديالو. La question c'est quoi? Déterminer les constituants de sang. Les constituants de sang tout simplement au moins 4. Il y a le plasma هو اللي تلقاو في la première هنا constituant اللي كيبان لنا في اليوتيوب اللي كيترسب. Le plasma هو الفوقاني. تحت منها تلقاو هاد لا بارتي بلونش اللي كتسمى لي plaquettes et les globules blancs, hein, le pourcentage ديالهم 1%. ثم في التحت تلقاو لي globules rouges ولا كيتسموا les hématies الكريات الحمراء. Donc tout simplement si on veut déterminer le constituant du sang d'après l'expérience on constate que le sang contient 4 éléments essentiels. Le sang fait 4 المكونات. Il y a le plasma. شكون هو لو بلازما؟ سي ان ليكيد جوناتر واحد السائل جون ترونسبارون شفاف البورسونتاج ديالو في لو سون سي بريسك 55%. بو اون تروف لي غلوبول بلون هاد لي غلوبول بلون عندهم دور في المناعه اللي غنشوفوا في الدوره الثانيه لومينيتي لي غلوبول بلون. ثم عندنا لي بلاكيت سونغين صفائح دمويه وهما اللي كيسدوا لنا الجرحى ملي كتساهم في التخثر ديال الدم ملي كيخرج لنا الدم سي 1%. et il y a les globules rouges ولا كيتسموا لي زيماسي environ de 45% اللي عندنا في لو سون. داكور دونك المكونات ديال الدم 4 بلازما globule blanc plaquettes sanguines et globules rouges. Très bien. Pour on passe l'analyse chimique de sang. Donc je fais d'abord les constitutions ديالو نشوفوا l'analyse ديالو chimique. Donc باش نشوفوا l'analyse toujours des exercices عندنا هنا les résultats d'analyse de sang humain. شنو لقينا les constituants organiques شحال فيهم les constituants organiques يعني les glucose les lipides les protéines ها هما عندنا 0.7 1 etc. donc منين جاب هادو جابهم من l'intestin grêle. d'accord. عندنا les constituants minéraux الصوديوم البوتاسيوم الكالسيوم الكلورور اكسيتيرا. عندنا لي ديشي اللي كنلقاو في لو سون اللي هما لاسيد لوريك لوري اي لامونياك. وعندنا لي غاز كنلقاو فيه CO2 et le O2. donc d'après هاد لو طابلو décrivez les compositions chimiques du sang. مناش كيتكون لو سون كيتكون اذا من اش كنلقاو فيه قلنا لي contient les nutriments ها هما هادو les composants organiques et le composant minéral منين تيجيبهم من l'intestin grêle par le phénomène d'absorption intestinale. راه الدرس الاول ديال لا ديجيستيون. ثم تلقاو فيه لي غاز اللي كيجيبهم مناش اما من لي زورغان ملي كيمشي لو سون من لي زورغان لي بومون باش يلوح CO2 ولا من كيجيبهم لي بومون كيجيب O2 تما. دونك هنا لو سون تلقاو فيه لي غاز O2 و CO2 وتلقاو فيه بلوس دي ديشي لي ديشي اللي كنلوحوهم سواء في لي بومون CO2 اكسيتيرا او لا في الغرو انتستان اللي هما لامونياك لو ري اكسيتيرا. تري بيان. دونك تو سامبلومون لو سون فيه 4 المكونات لو بلازما لي بلاكيت سونغان لي غلوبول بلون لي غلوبول روج. و لو سون ملي كيدور في لي فيسو سونغان ملي كنشوفوا لا كومبوزيسيون شيميك ديالو تلقاو فيه لي نوتريمون لي غاز اي لي ديشي. تري بيان. تو سامبلومون هادشي ساهل. داكور. بوي اش يمكن الخلاصه عاد قلتها on peut dire qu'il est capable de transporter les gaz et les nutriments et les déchets. Le sang بديك المكونات ديالو الاربعه كيمكن ليه ينقل يترونسبورتي هاد لي نوتريمون لي غاز اي لي ديشي
من un organe à un organe. Très bien. B, observation microscopique. نشوفوا دابا واحد القطرة نتاع الدم ونشوفوها مناش كتكون. Préparation d'un frottis sanguin. لطاخة دموية. Donc, comment on prépare le frottis? On pose une goutte de sang frais, طرية, sur une lame. كناخدو واحد لا لام وكنحطو فيها واحد القطرة ديال الدم. Pour on l'étale à l'aide d'un lamelle. تنجروها بلا لاميل. تنجروها بلا لاميل. صفيحة. On ajoute un colorant. Puis on observe la préparation au microscope. تنزيدو واحد الملون باش يبان لنا لي كومبوزون اللي كاينين فيه. ثم كنجيبو الميكروسكوب وكنحطوها وكنشوفوها. L'observation microscopique de frottis sanguin donne le résultat suivant. ملي غنشوفوا هاد l'observation microscopique. Donc, شفنا هنا l'observation d'un frottis sanguin coloré وهنا d'un frottis sanguin non coloré. Donc, ملي كتزيد الكولوراسيون تيبانو لنا بزاف ديال لي كونستيتيون. ملي ما كنزيدوش لو كولورون تيبان لنا وين شي كونستيتيون ما تيبانوش لنا. تري بيان. دونك لو سون مناش كتكون كاين هنا هاد لو ليكيد اللي كيعوموا فيه هادو كيتسمى لو بلازما لو كيد جوناتر. كنلقاو هادو سو سون هادي مع هادو سو سون دي غلوبول بلون. il y a deux types de globules blancs اللي تيبانو لنا هنا. كاين لي غلوبول بلون بولي نوكليير فيها بزاف ديال لي نوايو بولي نوكليير وكاين لي غلوبول بلون اللي هما mononucléaires فيهم un seul noyau كيتسمى mononucléaire. ثم on trouve ici هادو اللي صغار دي بوين كيتسماو دي بلاكيت سونغين صفائح دمويه. et finalement هادو اللي دايرين بلو روج كيتسماو لي غلوبول روج. داكور. دونك انطلاقا من هاد l'observation identifier les cellules de sang. Le sang constitue de quoi? Il y a un plasma. Nous avons des cytales liquides transparents dans lesquels baignent les cellules sanguines. On trouve les globules rouges, les hématies, nombreuses, à peu près de 5 millions par millilitre de sang. Quel millilitre, un millilitre de sang, quel 5 millions de globules rouges. Sous forme de disque, à la شكل أقراص, بيكونكاف مقعرة. Donc, son noyau, on ne trouve pas les noyaux les hématies, et contient une protéine colorée dite hémoglobine. Donc, le كريات الحمراء, ce sont nombreuses, تلقاهم بعدد كثير في le sang, qui دايرة sous forme d'un disque biconcave, son noyau, et contient une protéine colorée اللي اسمها l'hémoglobine. هاد l'hémoglobine هي واحد البيغمون واحد الصبغه كتعطي واحد الصبغه لهاد لي غلوبول روج هي اللي كتعطي لا كولور روج لي غلوبول روج. Très bien. Pour on trouve les globules blancs moins nombreux il existe trois types. ثلاثه ديال انواع ديال لي غلوبول بلون. هذا نشوفوهم في المناعه. Il y a les mononucléaires وحادية النواة. Les polynucléaires. Il y a les lymphocytes. Les lymphocytes هما son noyau ما فيهمش كاع النوايو. هما هادو هاد لي lymphocytes هما اللي غادي يحمقوك في المناعه. لي لانفوسيت المناعه هي كتبغي بزاف ديال الفهمه. دونك خليو هاد الجبل راقد حتى نوصلوا للمناعه ان شاء الله باذن الله. سي جوست اون انفورماسيون راه كاين هذا الدرس في لاشين يوتيوب المناعه والسيستم نيرفو والسيستم موسكولير. يكفي انك تكتب العنوان ديال الدرس وتسالي وموراه تكتب اس في تي بيك غادي يطلعوا لك الشرح ديال المناعه اكسيتيرا. وتسناو واحد لوف غادي نديروه ان شاء الله واحد العرض بالنسبه للدوره الثانيه اللي بغى يشارك فيه ومرحبا. جو سوي سيرو سيرتان باللي اللي متبع معايا هذا العرض ان شاء الله il va avoir des bonnes notes في الامتحان الجهوي كما جابوها الدراري ديال داك العام ان شاء الله. كاين اللي جاب 19 و 20 في الامتحان الجهوي. دونك تسناو تنديروا العرض ومرحبا بكم. دونك هذه اونتر بارونتيز جو ميكسكوز اون ريفونون ان شاء الله لهذا ليكسبليكاسيون. دونك عندنا لي بلاكيت سونغين dont la forme est bien petite ما كيبانوش. son noyau regroupé en amas ديما كتجمع هاد لي بلاكيت على شكل اما مجموعات. et sont responsables de coagulation هما اللي كيساهمونا في التخثر ديال لو سون. داكور très bien. D'accord, très bien. Donc خلاصة un résumé de la première partie. Nous avons dit que le sang شكون هو c'est un transporteur des quoi des nutriments, des gaz et des déchets. هذه أول حاجة. Le sang كيتكون من 4 parties, من 4 constituants. Plasma, globule rouge, globule blanc, plaquettes sanguines.
Plasma, c'est un liquide اللي هو transparent jaune 55%. Le globule rouge 45%. هما ce sont تلقاهم très nombreux في واحد في le sang في le sang. La forme ديالهم ديسك sans noyau وفيهم واحد البروتين اللي كيعطينا لا كولور روج اللي هما الهيموغلوبين. فيه لي غلوبول بلون اللي هما كيساهموا لنا فاش في المناعه. كنلقاو 3 ديال الانواع تيكونوا قلال دائما في لو سون. فيهم لي مونونيوكليير بولينيوكليير et les lymphocytes. ثم عندنا لي بلاكيت سونغين اللي هما سون نوايو regroupés en amas toujours هي responsable sur la coagulation ديال لو سون اللي كيخرج لنا من لي فيسو سونغين. جو vous remercie. ما تنساوش التحدي ديالنا 500 لايك. abonnez à la chaîne SVTP. ما تخليش l'information عندك. Partagez. Et si vous avez des commentaires, il faut les écrire. Je vous remercie une autre fois. On se verra la deuxième partie, Inch'Allah.